سلام، راني حابة نوري لكم حاجة. شوفوا هذا كنت ندير في المونتاج وكملته، c'est bon. من 25 رجعته 12. شوفوا كي ندخل يحبش يمشي، راكم تشوفوا. زدت مانيش عارفه كيفاش درت واحد ال courage ورانا في الليل، قلت ن profiter ما بيت بنتي راهي نايضه راني نرقد فيها ما حبتش ترقد، ندير مونتاج. شوفوا هذا، شوفوا هذا ثاني حبش يدخل. ضربه واحدة يطفالي التليفون، نعاود ندخل ال programme نصيبو ما حبش يمشي. شوفوا بعد ما نقصت منه شحال وخلاص بديت نتفائل و c'est bon. واش ندير انايا؟ وانا حبيت ننزلو غدوه، وانا غدوه نهار الجمعة، وانا غدوه مانيش كامل قاعدة، ما نقدرش نخدمو. يعني كاين صوالح في حياتي ما درتهمش في حياتي اليومية باش ندير المونتاج. من بعد شوفوا واش صرا، ومن بعد في التالي ما كاش même pas les likes ومشاهدات، وزيد يوتيوب ينقصوا لي بالعاني les likes وينقصوا لي بالعاني المشاهدات. حتى وليت اخر فترة بالعاني كي نشوفهم ما حبوش يمشوا لي الفيديو surtout ال short، نعاود ن supprimer ونعاود نرجعو باش ولاو يتمشاو. هذو الايامات كاع هذو la souffrance، ندير في المونتاج ونعاود، وزيد ما كاش التفاعل. مش كيتش ننزلو بالجمعة، ما شكيتش.